سلام بنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. قولوا لي واش بصح هاد القضية ديال ال CIH اللي بزاف ديال الناس تخصموا ليهم فلوس؟ حيت شفت البارح واحد l'influenceuse قالت لك مشات ليها 13 مليون. شي ناس ها مشات له 100 درهم، ها مشات له 200 درهم. وفاش هضرت مع واحد صاحبتي قالت لك كانت مشات ليها 1000 درهم ومشات عندهم l'agence ما خلاوش ليها بالمعيار، كيقولوا لها انت درتي un achat en ligne ما en ligne، وهي ما دارت والو. وواحد صاحبتها، يعني صديقها، هو المدير ديال la banque، قالت لك فاش تشكات ليه في 24 ساعة رجعت ليها الفلوس. قال لك هادشي كيديروه مقصود ال CIH، اللي عاق هو هذاك، اللي ما عاق شي هزوا الماء في الفلوس. واش نتوما طرات لكم هاد القضيه؟ Pour moi انا ال CIH واش كنت كنستعملها ما عمري وقع لي فيها شي مشكل، mais دابا كنشوف مشاكل فيها كثار. خليو لي ارائكم في الكومنت. يعني لهاد الدرجة الناس كتثق في la banque، كتمشي كتحط فيها فلوسها مأمنه البنكه، وبالتالي كل مرة كيقتطعوا. ماشي اول مره، كانت ناضت واحد الضجه. واحد الايامات واحد البنت مسكينه حاطه فيها الفلوس وقيلا 4 ولا 5 المليون، ومشات استقلت على اساس غادي دير واحد small business ديالها وتبدا الخدمه. ملي كتمشي تسحب فلوسها كتلقى غير يديها والريح، والبنت مرضات ونعسات في الطبيب ودخلات في اكتئاب وبزاف ديال الحوايج. يعني راه c'est pas évident، c'est pas normal بنادم كل شوية داين له فلوس، وراه ما يمكنش. والصراحة كما خلاتها صاحبتي، هو بنادم هو اللي يستعمل البنكه ديال الفقراء اللي هي البريد بنك. الصراحة الله، ناس كيستعملوها في التقاعدات، الطلبات يستعملوها في les bourses ديالهم، مزيانه. فمنين كثروا فيها هاد les problèmes CIH، tant mieux اللي عنده شي حساب في ال CIH يخوي. انا عاوتاني عندي واحد صاحبتي صفاء في اكادير، غير كيدخلها ال salaire ولا شي فلوس كتمشي تسحبهم في البلاصه، ما كتثيقش في ال CIH، كتقول انا ما نخلي لهم حتى ريال في la banque. كاين اللي ما كيخليش فلوسو في la banque، كاين عاوتاني اللي كيخلي فلوسو في الدار كتمشي ليه. Donc راه c'est du cas par cas، ولكن راه حشومه هادشي، راه خص تكون شي دعوه قضائية ولا شي حاجة على هاد ال CIH كاملة باش يديروا des investigations، يشوفوا فلوس ديال الناس فين مشات. البنك الشعبي ما عمري سمعت عليهم شي حاجة الصراحة الله، mais ما فهمتش. المهم لا عندكم شي معلومات ولا اللي طرالو هذا الموقف خليو ليا في les commentaires ونتشاركوا كامل الاراء ديالنا، واللي عنده شي نصيحة نستافدوا، شي نصيحة ولا شي expérience نستافدوا منها وتكون قصة للعبره.